بس احنا انهضمنا، وحتى ابو محمد بجى، هاي رفقتك مثلنا وهم على صواب انتجى. ها بابا، السلام عليكم. وعليكم السلام. ها بابا، شو تتبرع؟ أتبرع ببايسكلي نصرة للإسلام، نصرة للمسلمين، نصرة للحق على الباطل، ولو كان لنا قوة لضحينا بأرواحنا إلى الجمهورية الإسلامية. أيها الجمهورية الإسلامية، أرواحنا فداكم فداكم فداكم. ونقول كلام إلى آية الله العظمى، أنا أقول كلام إلى آية الله العظمى السيد علي الخامنائي. على غيابك يا ابو مجتبى الشيعة لسمنا القبة، وموش نسوان البجت لك زلم تبكي مشاربة. والله عمله، والله عمله، وبينا يشبت قام خلفت مرحبا يا قام شقي. وبالعينة موش بس احنا انهضمنا، وحتى ابو محمد بجى، هاي رفقتك مثلنا وهم على صواب انتجى. ما دريت بشهر ثالث المرجع ايش قال، ايش حكى، قال صوابك بين بينا عدنا ويا الخصم عتبه، وصار ابد ما يندوي. عدنا ويا الخصم عتبه وصار ابد ما يندوي، والنعر يشيب من عدها الصبي. انت ابو مجتبى ايش يردك الا نحويهم حوي، شرف قاع الله الوسيعه بدم رقبهم سرتوا الساعة هنقول استافينا. شلون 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 القاعة تطمك وانت تهوس فوقها؟ شلون القاعة تطمك وانت تهوس فوقها؟ شلون؟